السلام عليكم الناس ديال اس ام بي اس 4. اليوم ان شاء الله نخدموا واحد ليكزامان اللي هو 2013 2014 اللي هو اكزرسيس نيميرو 6 في لا سيغي اللي عطيتكم في الكتريسيتي 3 في لا بروميير بارتي اللي هو ميليو ديليكتريك. المهم على بركه الله. On considère un barreau. ملي كيقولوا barreau راه هو cylindre. On considère un barreau d'électrique polarisé de forme cylindrique d'axe OX de centre de symétrie C يعني C كاينه فاش في centre. الا كانت C في centre كنقول ان بالنسبه لهاد ليكستريميتي راه عندهم نفس لونغل، يعني هنا الفا وهنا شنو كاين الفا، دونك هذا مبوزي هو لا باز 1 وهذا مبوزي هو لا باز 2. هادو هما لي باز ديال هاد الباغ، وهذا هو اش كيمثل لنا هو لاتيرال. دونك هنايا قال لك دو غايون دو باز ار دو لونغور دو ا، دونك ها هو لو غايون تاعو هو ار، هاد لو بوين هي او وهاد لو بوين لو سونتر تاعو هو ان. افيك لا لونغور ديال الباغون لي دو زال كيساوي دو ا، و ال هي او ان وكتساوي دو او سي وكتساوي دو سي ان وكتساوي لنا دو ا. لاكس دو ديريكسيون هو او دو اكس، يعني او دو اكس غادي مع من مع لاكس دو اكس. قال لك هنايا في بروميير كيسيون اون بي كتساوي بي 0 سويفون او اكس افيك بي 0 ايش اون كونستانت بوزيتيف. دونك هنا البولاريزاسيون كيفاش دايره اونتر بارونتيز يونيفورم، وإلا قلنا يونيفورم اش كتعني كونستانت. دونك عندنا بي كتساوي لنا بي 0 سويفون او اكس، دونك هادي راه يونيفورم بولاريزاسيون يونيفورم. المهم على بركة الله. كيسون ان قال لك كالكيلي لا دونسيتي فوليميك رو بي دي شارج دو بولاريزاسيون. دونك هنايا كيسون ان دونك رو بي اش كتساوي لنا هي موان لا ديريفي او لا ديفيرجون ديال بي اللي غتعطينا زيرو كار بي يونيفورم. نتوما عارفين ان ملي كندوي على الديف راه سي فورم ديال ديريفي، ولا ديريفي هنايا الديريفي تاع شي حاجه اللي هي يونيفورم راه تعطينا شحال كونستون، دونك لا دونسيتي فوليميك راه ماشي شارجي هذا. دونك نمشيو للكيسون ان بي. دونك ان بي شنو قال لك دوني اون فونكسيون دو بي 0 l'expression de densité surfacique de charge de polarisation sigma P1, sigma P2 et sigma P latéral. Donc نرجع on a sigma P اصلا شحال كتساوي لنا هي P سكالير شنو هو n. دونك حنا غنديرو ثلاثه د الحوايج، نمشيو لسيغما بي 1 سيغما بي 2 سيغما بي لاترال. شنو هي اصلا سيغما بي؟ هي بي سكالير شنو هو انها تكون سكالير ان 1 انها تكون بي سكالير شنو هو ان 2 وانها تكون بي سكالير ان لاترال. ملي كندويو على ان قلنا ان هو واحد الفيكتور نورمال vers le vide. فوالا الا كان vers le vide بالنسبه لا باز 1 هي ديال لا باز 1 النورمال تاعها كي غتكون بيربونديكولار لا باز وطون vers le vide. بالنسبه لا باز 2 هي هادي ان تاعها طون vers le vide و بيربونديكولار على لا سيرفاس اللي هو لا باز 1. اما بالنسبه للاتيرال هادي هي ان لاتيرال ديما النورمال كتكون بيربونديكولار على الاليمون سيرفاس. دونك الا مشينا هنايا عندنا هادي هي بي 0 سويفون او اكس ان 1 غادا مع او اكس، دونك هي نعوضها باش او اكس، او اكس مع او اكس تعطينا هي بي 0. بي 0 كيفاش دايره بوزيتيف، دونك هنا لي شارج بوزيتيف. ندوزو ل بي 2 هنا اش تعطينا هي بي 0 او اكس سكالير ان 2. لاحظتوا ان 2 غادا العكس ديال او اكس، دونك كتكون هي موان او اكس. الا درنا سكالير غتعطينا هي موان بي 0. موان بي 0 كيفاش دايره صغر من الزيرو، دونك هنا غيكون هذا عامر باش بلي شارج نيجاتيف سيرفاسيك. شافوا معايا؟ بالنسبه للاتيرال تعطينا هي بي 0 او اكس سكالير ان لاتيرال. ان لاتيرال كيفاش داير ان لاتيرال؟ لاحظتوا ان ان لاتيرال راه بيربونديكولار مع او اكس، دونك سكالير تاعهم شنو يعطينا زيرو. وبهذا لقينا لي زيليمون ديال لي دونسيتي دو شارج سيرفاسيك بولاريزي. دونك هذا بالنسبه لكيسون 1 بي. بالنسبه لكيسون 1 سي قال لك دوني اون فونكسيون دو ايبسيلون 0 و ا و ار و بي فيكتور ليكسبرسيون ديال او بي فاش يعني لو شون بولاريزي فاش في لو بوين سي. دونك هنايا 1 سي دونك اون ا واحد او ديال لو ديسك اش كيساوي لنا ديال واحد لو بوين كالكو
كيساوي لنا هو لا نورم ديال سيغما بي ديفيزي باغ 2 إبسيلون زيرو فاكتور ديال 1 موان كوس ألفا. دونك هذا راه غتلقاوني ديجا ديمونطريت عليه فاش في إكزارسيس نيميرو 2 في لا سيري. دونك راه ديجا لحت لكم فيديو فيه هاد لا ديمونستراسيون كيفاش ديمونطريتها. دابا حنا نبقاو نخدمو بها. دونك الا لاحظتوا معايا مزيان هنا عندي واحد السيلندر اللي هو باغو، ها هو عندي واحد لو بوين سي، هنا كاين الفا وهنا كاين شناهو الفا. نعم هذا شارجي شناهو، هذا شارجي بوزيتيف والاخر شارجي نيجاتيف. هو دونك حنايا شحال عندنا هنايا الا بغينا نحسبو تاع هاد لو باغو كامل غنحسبوه هو اش غيكون بولاريزي في البوين سي راه كيساوي لنا هو بولاريزي ديال لو ديسك غنبوزيو ان هذا هو لو ديسك وهذا هو لو ديسك 2 بحيث هما اللي كشارجي اصلا فاش فهاد السيلندر كامل زائد بولاريزي بالنسبه لا ديسك نيميرو 2. دونك حنا ديجا شرحت لكم ان الا كانت لا شارج موان بالنسبه لواحد لو بوين ام لو شون كيمشي عند لا شارج تاعو. الا كانت عندي واحد لو بوين ام هنا وهنا كاينه شارج بوزيتيف ديال هاد لا شارج بوزيتيف ما كيمشيش عندك كيهرب منها. دونك هو هذا تاعها. نعم دونك نرجعو حنا نمثلو حنا باغيين لو شون فاش في البوين سي. يلا لاحظتوا معايا مزيان بالنسبه لو ديسك واش تاعو غيمشي معاه ولا غيهرب منه؟ غيهرب منه. علاش؟ ديال ديسك حيت هو شارجي بوزيتيف. الا مشينا لا ديسك نيميرو 2 غنمثلو لو شون تاعو من البوين سي. لاحظتوا من لو بوين سي واش غيمشي عنده ولا غيهرب منه؟ هو كيفاش شارجي نيجاتيف دونك غيمشي عنده. دونك هذا هو ديالاش ديال لو ديسك نيميرو 2. شنو لاحظتوا ان لي دو شون الكتروستاتيك بالنسبه لي ديسك بجوج كيفاش دايرين غادي لانفيرس ديال او اكس. دونك اش غنقول ان او دو بي هو الموديل هو بي 1 هو ديسك الموديل تاعها مع من غادي سويفون موان اكس زائد ديال لو ديسك 2 الموديل تاعها حتى هي 2 مع من غادا موان اكس. نعم شحال كتساوي لنا دي ديال ديسك هي لا فالور ابسولي ديال سيغما بي ديال انا ديسك سيغما بي 1 سور 2 إبسيلون 0 موان شحال الالفا ديال ديسك شنو سماوه هنا؟ يسموها الفا. دونك كوس الفا نعملو كلشي بموان اكس زائد بالنسبه لو ديسك 2 شنو عنده تا هو سيغما بي ولكن انا سيغما بي 2 سور 2 إبسيلون 0 فاكتور ديال شنو هو لونغل تاع لو ديسك 2 لونغل تاعو هو الفا. دونك كوس الفا هادشي كامل فاش في موان اكس. شنو لاحظتوا ان الا شدينا سيغما بي 1 ديال لو ديسك ها هو تاع لو ديسك شحال لقيناها هي بي 0. دونك الموديل تاع هادي غنعوضوها باش بي 0 وهادي حتى هي غنعوضوها شحال كتساوي لنا كتساوي لنا موان بي 0 مع الموديل تولي هي بلس بي 0 حتى هي. دونك الا لاحظتوا معايا مزيان كيفاش داير هذا وهذا كيتساواو غتولي هي شحال هي بي 0 سور 2 إبسيلون 0 فاكتور ديال 1 موان كوس الفا زائد بي 0 سور 2 إبسيلون 0 ديال 1 موان كوس الفا. هادشي كامل فاش مضروب في موان اكس. دونك هنا بي في لو بوين سي شنقولوا ان بي في لو بوين سي اش كيساوي ليا هو دو فوا. دونك دو فوا مع دو تولي عندنا هي بي 0 سور إبسيلون 0 فاكتور ديال 1 موان كوس الفا سيفون شناهو. دونك ندير واحد الموان نخرجها سيفون او اكس. نعم لاحظتوا معايا مزيان بي 0 في او اكس شنو هي بي 0 في او اكس هي بي فيكتور. دونك تولي عندنا موان بي فيكتور سور إبسيلون 0 في 1 موان كوس الفا. دابا حنا لقينا بي 0 هي ديجا لقينا بي فيكتور ولكن لقينا إبسيلون 0 ولكن باقي لنا او اتر. دونك حنايا ما قالوش هي الفا كون قالوا لي الفا نخدم بهذه. دونك نمشي نقلب على شي تريونغل. الا لاحظتوا معايا مزيان نقدر نخدم بهاد التريونغل. المهم انا نكمل هنا باش يبان لكم. نعاود السيلندر ها هو هادي هي لو بوين سي هادي الفا وتي هادي لا ميم شوز الفا. هذا كامل هو دو اللي كيساوي لنا ال وهذا هو لو غايون نعم. دونك حنايا وهذا انكوني. دونك الا خدينا التريونغل هذا
هاد التريونغل اش كيعطينا حنا؟ راه باغي نعوضو كوس الفا. علاش؟ حيت عندنا او بي بولاريزي في لو بوين سي اش كيساوي لنا؟ لقيناه هو موان بي فيكتور سور ايبسيلون 0 1 موان كوس الفا. دونك نقلبو على كوس الفا. شنو كوس الفا؟ هو المحاذي على الوتر. المحاذي على الوتر. المحاذي شنو عندنا هنا؟ المحاذي عندنا هنا شحال؟ الا كانت سي في السونتر هذا كامل هو دو ا. دونك اش غيكون عندي؟ هو ا سور الوتر. شنو هو الوتر؟ نديرو فيتاغورس، هو ار او كاري بلس ا او كاري لو تو على بويسونس ان دومي الغاسين. دونك صافي لقينا الكوس. دونك غتولي عندنا او بي في لو بوين سي اش كتساوي لينا؟ هي موان بي سور ايبسيلون زيرو فاكتور ديال 1 موان ا سور لا غاسين ديال ا او كاري زائد ار او كاري. وبهذا لقينا ليكسبريسيون ديالاش ديال او بي بوان سي اون فونكسيون ديال لي دوني. من بعد شنو قال لك في كيسون 1 دي؟ 1 دي قال لك سي دوني اون فونكسيون د ايبسيلون 0 بي ليكسبريسيون ديال او بي في لو بوين او. دونك الا لاحظتوا معايا مزيان هذه هي لو بوين او. دونك باش ننتقلوا من لو بوين سي لو بوين او اون او بي في لو بوين سي شحال كتساوي لنا؟ هنا بي فيكتور موان بي سور ايبسيلون 0 فاكتور ديال 1 موان ا سور الغاسين ديال ا او كاري بلس ار او كاري. نعم. الا بغينا او بي في لو بوين او اش خصنا نديرو؟ الا تحولنا من او حتى لسي، يعني حطينا السي حطيناه في بلاص او، شنو هي المسافه اللي غتنعدم من السي حتى الاو؟ هذه كانت هي ا. دونك هنا اش غنديرو؟ سي ا ايكال شحال؟ 0 غتولي او بي. حيت باش ننتقلوا من السي لبي خصنا نعطيو لاش؟ خصنا نعطيو الا ايكال شحال؟ 0. الا عطينا الا ايكال 0 تولي هي موان بي سور ايبسيلون 0. وبهذا لقينا شنو هو ليكسبريسيون ديال او بي فاش؟ في لو بوين بي. علاش؟ حيت الا انتقلنا من السي لاو لا ديستونس بيناتهم خصنا نعطيوها 0. دونك هذا بالنسبه لكيسون دي. Donc, on va question numéro 2. Question numéro 2, on suppose maintenant que la polarisation est non uniforme. يعني ولات P اش كتساوي؟ هي P0 facteur ديال 1 moins x divisé par L suivant شنو هو E de x. Et P0 كيفاش دايره؟ constante. Donc هادي non uniforme. هكاك. شو لا بروميير كيسيون؟ بروميير كيسيون شنو قال لك؟ Première question, c'est calculer la densité volumique europée de charge de polarisation. Donc, on a calculé de A europée. Qu'est-ce europée? Il est moins div de P. Ah, non. Tu peux m'aider bien, ou noter bien, نعطيها لكم. إلا كنا خدامين بسفير div de P كنعوضوها ب 1 sur R carré la dérivée ديال R carré fois P de R sur D de R. إلا كنا خدامين في سيلندر هادو ما تحفظهمش، إلا بغيتي تحفظهم احفظهم. دونك علاش؟ حيت كيتعطاو في دي زيكزام، هاد ليكزام ما تعطاش. دونك div de P هو 1 sur R la dérivée sur D de R ديال R P de R زائد 1 sur R la dérivée ديال P de θ sur D θ زائد D de PZ sur DZ. علاش؟ حيت في لي كوردوني سيلندريك عندنا R و θ و في. دونك في هاد السيلندر هذا اللي عندنا لاحظتوا معايا مزيان شنو هما لي كوردوني عندنا؟ راه عندنا R وعندنا θ وعندنا EX، يعني بلاص Z شنو ولات؟ هي X. دونك انا اش غندير؟ غندير هنايا هي موان بين قوسين 1 sur R la dérivée de R P de R sur 2R plus 1 sur R la dérivée ديال P de θ sur D θ زائد dérivée ديال P de X sur D de X. هانا كاين هنا موان. لاحظتوا معايا مزيان بي ديبون ديالاش؟ ديبون دو اكس. دونك الديريفي تاع هذا زيرو، الديريفي تاع هذا زيرو، بحيث بي ماشي ديبون دو ار وماشي ديبون دو تيتا. دونك هادو غيمشيو لزيرو. دونك شاش بقى ليا؟ غتبقى ليا هي موان لا ديريفي دو بي دو اكس سور دي دو اكس
شنو هي بي دو اكس؟ دونك الا لاحظتوا معايا مزيان راه هذا كيمثل لي هو بي دو اكس اللي مضرب فاش في اي دو اكس. دونك هذاك هو بي دو اكس. دونك هنا نديرو موان لا ديريفي سور دي دو اكس ديال اش؟ ديال بي زيرو فاكتور ديال 1 موان اكس سور ال. دونك بي زيرو كونستون تيخرج، الديريفي ديال واحد زيرو، الديريفي ديال اكس هو واحد مع ناقص تولي ناقص واحد، ناقص مع ناقص غتعطينا هي بي زيرو ديفيزي باغ ال. وبهذا لقينا لا دونسيتي فوليميك دو شارج في هاد لو كا. دونك ندوزو دابا دوزيام كيسون. دوزيام كيسون هو دو بي. دو بي قالك عطينا السي عاوتاني نفرق ليك سيغما بي راه هي بي سكالير ان. دونك هنا لاحظتو معايا مزيان قالك هنا في كيسون دو بي قالك دوني لي زيكسبريسيون ديال سيغما بي 1 سيغما بي 2 و سيغما بي لاترال. بالنسبه لسيغما بي 1 شنديرو؟ غنديرو سيغما بي 1 سيغما بي 2 سيغما بي لاترال. هادي هي بي سكالير شنو هو ان 1، هادي بي سكالير ان 2 و هادي بي سكالير ان لاترال. الا لاحظتو معايا مزيان شنو هي بي؟ هي بي زيرو فاكتور ديال 1 موان اكس سور ال سيفون او اكس ان 1 كيف مشو ان 1. شنو كانت ان 1 عندنا حنايا؟ ان 1 هي هادي غادا معامل مع او اكس، دونك سكالير او اكس. هاي سكالير او دو اكس شنو تعطينا؟ هي بي زيرو ديال 1 موان اكس سور ال. دونك هنا شنو تعطينا؟ هي بي زيرو فاكتور ديال 1 موان اكس سور ال سيفون شنو هو او دو اكس فاكتور ديالاش ان 2. لاحظتو معايا مزيان ان 2 في هاد لو كا كيفاش دايره ان 2 هي هادي. دونك ان 2 غادا العكس ديالاش ديال او اكس، دونك موان او دو اكس. سكالير تاعها شنو تعطينا؟ هي موان بي 0 1 موان اكس سور ال. بالنسبه لهذا تعطينا هي بي 0 ديال 1 موان اكس سور ال في او دو اكس سكالير ان ال. ان ال ان لاترال مع او دو اكس بيربونديكولار، دونك سكالير تاعها شنو يعطينا 0. نعم باقي ما ساليناش واحد الحاجه. توجور سيغما بي كتكون كونستانت، يعني خدمنا في سيلندريك ولا سفيريك ولا كانت لا دونسيتي يونيفورم ولا نون يونيفورم توجور خصها تكون كونستانت. هنا لقيناها ديبون ديالاش دو اكس. دونك هنا كاين مشكل. هذا باش مرتبطه باش بلو ديسك 1. لا لاحظتوا معايا مزيان لو ديسك 1 هاو لو ديسك 1 شنو هي هادي؟ اكس باش نعوضوها فين هو لوريجين عندنا حنايا؟ لوريجين عندنا هو او. دونك لو ديسك 1 شنو هو لوريجين تاعو؟ هو ان. دونك اكس باش نعوضوها من لوريجين ديال الغوبير حتى الان، دونك من الاو حتى الان. دونك هنا بالنسبه لو ديسك سيغما بي 1 اكس كتساوي هي او ان. او ان شنو هي في هاد لوكا؟ هي ال. دونك من هنا غتكون عندي سيغما بي 1 شحال كتساوي؟ هي بي 0 فاكتور ديال 1 موان اكس باش نعوضوها ب ال سور ال. ال سور ال شحال تعطينا؟ هي واحد ناقص واحد شحال تعطينا دي كامله؟ تعطينا 0. دونك هو هذا الريبونس. بالنسبه لاكس هنايا في لو ديسك 2. دونك اكس بالنسبه لو ديسك 2 شكون هو لوريجين؟ هو او. دونك غنمشيو من الاو حتى النقطه او. لاحظتوا معايا بالنسبه للديسك 2 راه مشينا من الاو حتى الان، اما بالنسبه للديسك 1 مشينا من الاو حتى الان، اما بالنسبه للديسك 2 راه غنمشي من الاو حتى الاو. دونك علاش؟ حيت لوريجين تاعو ليه باش بلو ديسك 2. دونك اكس في هاد لو كا هو او شحال كتساوي لنا 0. دونك من هنا شنقولوا؟ هادي سيغما بي 2 سيغما بي 2 شحال تساوي لنا سيغما بي 2؟ غتولي هي موان بي 0 فاكتور ديال 1 موان 0 سور ال غتعطينا شحال؟ هي موان بي 0. دونك هو هذا الريبونس. دونك لقينا دابا لي دونسيتي سيرفاسيك. حنا هادشي كامل غنتاكدوا منه في واحد السؤال واش انه هادشي هو هذاك صحيح ولا لا. دونك نرجع. بالنسبه لكيسون دو سي هو دو سي ولا يشرح لينا هادشي كامل واش درنا صحيح ولا لا. قال لك اون ديدوير كي سيرفاسيك بولايزي و كي فوليميك بولايزي اون فونكسيون بي 0 ار. نتوما عارفين الا حسبت هذا وحسبت هذا كل واحد بوحدو الا جمعتهم شحال خصهم يعطيونا؟ 0. دونك نمشي نحسب كي سيرفاسيك بولايزي. شنو هي كي سيرفاسيك بولايزي؟ هي دوبل انتغرال ديال سيغما بي توتال و دي دو اس. فوالا الا مشينا سيغما بي توتال
شنو عندنا؟ غتبقى لنا غير سيغما بي. إن سيغما بي لا تبقى لينا، غتبقى لنا غير سيغما بي، سيغما بي دو. دونك سيغما بي دو يعني ديال لو ديسك شنو هو؟ تاع لو ديسك دو. متفقين معايا ولا؟ سكالير شنو هو؟ دي دو اس. نعم. اش كتساوي لنا هي دوبل انتيغرال؟ شحال لقينا؟ لقينا هي موان بي زيرو. هاد سيغما شنو هي دي دو اس ديال لو ديسك؟ هو ار في دي دو ار في دي دو في. دونك بي زيرو كي سيرفاسيك بولاريزي غتخرج لنا بي زيرو الانتيغرال ديال ار دي دو ار الانتيغرال ديال دي دو في. هاد لو ديسك شحال لو غايون تاعو؟ هو ار. دونك من 0 لاش لغران ار. لونغل تاعو من 0 لاش ل 2 بي. دونك الا حسبنا هذا تعطينا موان بي زيرو. الاصليه ديال ار هي ار كاري سيغ 2 من 0 ل ار تعطينا هي ار كبيره سيغ 2 مضروبه فاش؟ في 2 بي. غتمشي لنا 2 مع 2 غتعطينا ان كي سيرفاسيك بولاريزي شحال كتساوي لينا؟ هي موان بي زيرو في ار او كاري فوا بي. نعم. دابا انا نمشيو نحسبو دابا كي فوليميك بولاريزي هي تريبل انتيغرال. وهادشي راه لقيناها اون فونكسيون ديالها ديال داكشي اللي بغاو، حيت قال لك عطيني كي سيرفاسيك بولاريزي كي فوليميك بولاريزي اون فونكسيون بي 0 ار. انا لقيتها اون فونكسيون بي 0 ار ولا لا؟ دونك نرجع هنايا كي فوليميك شنو عندنا؟ تريبل انتيغرال غو بولاريزي فاش؟ في دي دو في. الا لاحظتوا معايا مزيان غو بولاريزي شحال لقينا؟ هي بي 0 على ال. هاي دونك كتولي عندي تريبل انتيغرال ديال بي 0 سور ال دي دو في في لو كا سيلندريك، بحيث هذا شارجي كامل فوليميك يعني ديالها ديال السيلندر كامل. دونك هنا شنو تولي عندي؟ هي ار دي دو ار دي دو في دي دو زد. دي دو اكس ما نديروش دي دو زد. علاش؟ بحيث اكس هنا هو اللي خدا بلاص زد. دونك هنا شنو تعطينا؟ غتخرج لنا غو سور ال الانتيغرال ديال ار دي دو ار من 0 ل ار، بحيث لو غايون ديال هاد السيلندر هو ار. دي دو في مناش كيفاري من 0 ل 2 بي. دي دو تيتا دي دو اكس هو لو طور مناش كيفاري من 0 لاش ل ال. دونك هنا شنو تعطينا؟ هي بي 0 سور ال. هذا تعطينا هي ار كاري ديفيزي باغ 2، حيت الاصليه ديال ار هي ار كاري سور 2. هذا تعطينا شحال؟ هي 2 بي. والاخر شنو تعطينا؟ من 0 ل اكس تعطينا هي ال. دونك تختزل لنا ال مع ال 2 مع 2 شنو تعطينا؟ تعطينا ان كي فوليميك بولاريزي شحال كتساوي لنا؟ هي بي 0 في ار او كاري فوا بي. نعم. دونك كي سيرفاسيك بولاريزي زائد كي فوليميك بولاريزي شحال كيساوي؟ ديما 0. جربها انت، جمع هذا تولي عندك ناقص بي 0 ار كاري فوا بي زائد بي 0 ار كاري فوا بي. شحال تعطينا؟ 0. دونك هداكشي كامل اللي درنا صحيح. دونك الا ما لقيتيش هذا عرف ان داكشي كامل اللي درتي خطا. دونك الكيسون الاخر دو دي. دو دي شنو قال لك؟ قال لك donné en fonction de P0, epsilon 0, A, I, E de X, EP de C. Donc, je n'ai EP de C. EP de C, راه ديجا حنايا عارفين دابخي كيسون دو. هاي لاحظتوا معايا مزيان. هاي اش كتساوي لينا؟ فينك. هاي EP de C شحال كتساوي لنا؟ هي موان P sur epsilon 0 فاكتور ديالاش؟ ديال 1 موان كوس الفا. غير هنا غنديرو سيغ 2. علاش غنديرو سيغ 2؟ علاش؟ حيت هنا هاي باش تبان لكم ناقص بي سيغ 2 ابسيلون 0 ديال 1 بلس كوس الفا. هادي كانت ديالاش؟ ديال لو ديسك 1، وهادي كانت ديالاش؟ ديال لو ديسك 2. دونك ملي خدمنا حنايا هنايا شنو لقينا؟ لقينا ان في لو كا يونيفورم. لا رجعنا للتمرين الاول، ملي كانت عندي يونيفورم كان هاد لو ديسك وهاد لو ديسك بجوجهم شارجي ياك. دابا هنايا في نظركم شكون هو اللي شارجي؟ اللي شارجي هنايا ملي درنا لا دونسيتي غو بي بالنسبه لو ديسك شحال كتساوي؟ 0. الا كانت غو بي كتساوي 0 دونك هذا شحال غيساوي لنا؟ يساوي لنا 0. بالنسبه لو ديسك 2 غيبقى لنا هو موان بي 0. موان بي 0 ملي نديرو ليه الموديل يعطينا هو بي 0. بي 0 في او اكس يعطينا هو بي. دونك اش تبقى لنا؟ غتبقى لنا ان او سي ان او بي في لو بوين سي في هاد لو كا اش كيساوي لنا؟ هو ناقص بي سور 2 ابسيلون 0 فاكتور ديال 1 موان كوس الفا.
لا تعطينا هي موان بي زيرو سور دو إبسيلون زيرو ديال ان موان كوس ألفا سيفون شناهو أو دو إكس. وبهذا احنا لقينا لا ديرنيير كيسيون اللي هو اون فونكسيون دو بي زيرو و إبسيلون زيرو و أ لا بغينا أ. إلا بغينا اش غنديرو؟ غنمشي نعوضو شناهو داك كوس ألفا. كوس ألفا راه معروف شناهو كوس ألفا، راه ديجا حنا حسبناه قبيله. لقينا شحال؟ لقينا هو ا على من على ار كاري بلس ا او كاري على بويسونس شناهو ان دو، ولقينا او دو اكس. وبهذا سالينا هاد ليكزام اللي لاحظتوا معايا مزيان راه تقريبا كيشبه الاكزرسيس نيميرو 2 اللي عندكم في لا سيري. كنتمنى من الله انكم تكونوا استفدتوا في هذا الفيديو، والله يسهل عليكم. ان شاء الله مورا هذا الفيديو غنحاول نبدا، دابا سالينا الديليكتريك، غنحاول ان شاء الله نبدا البارتي 2 اللي هي الميليو مانيتيك اي الفيرومانيتيك. في امان الله.